والله بحبك موت وبحب برج الحوت. انت بك في ايه يا ماما؟ في ايه؟ بقالك كام ساعه شغلنا برج الحوت برج الحوت، وانت مش برج الحوت، انت برج الحوت انت؟ انا برج الحوت. وما انت فاكر ايه؟ انا برج الحوت. ده انا امراه محوتتيه. انت بتحور على مين يا بنت؟ احنا عيلتك، انت مش برج الحوت. لا امشي امشي كلب، انا برج الحوت. طب ايه رايك بقى ان انت برج الميزان مش الحوت، وهفضحك بين صحباتك. طب ايه رايك انا وصحباتي البنات كلهم برج الحوت؟ ايه رايك بقى؟ انت مش برج الحوت. اسال ماما كده، اسال ماما. عينيا هسالها. حاضر ماما. يا بنتي برج ايه؟ البنت العبيطه اللي عندك دي برج الميزان. الكذب ملوش فخدتين. انتوا متامرين مع تامر حسني ولا ايه؟ مش فاهمه. انا برج الحوت والله لا يقول غير كده هبكي في وشه. انا هبكي في وشه. انا ماليش دعوه، انا برج الحوت. لا مش الحوت، الميزان. انا ماليش دعوه، انا برج الحوت برضو. ليه كده يا عمرو يا دياب؟ ليه كده حضرتك؟ مش فاهم ليه بتكسروا قلبي. طيب حتى لو بالكذب، ها انا برج الحوت، حتى اسال عليا سمك البحر ماشي. وعمرو دياب غنى لي انا الاغنيه دي وقال لي والله بحبك موت وبحب برج الحوت ماشي، وبعشق تفاصيله. الراجل مبهور بيا. بعد اذنك يا بنتي، صاحبتك عارفين انت اتولدت شهر كام؟ يعني هتبالي قدامهم ان انت كدابه؟ على فكره انت كده هتنيمني زعلانه ماشي. انا هنام منك وزعلانه، بس انا برج الحوت.